un stade وين خلاص ما قدرش يجيري. وشوف وين ولا الفريق، الوضعية اللي ولا فيها الفريق، ولا الشارع هو اللي يتحكم في الفريق، والفريق n'importe quel club au monde كي يولي الشارع هو اللي يتحكم فيه خلاص راح. donc باش يعاود يولي تسمى نعاودوا نولوا le point de نقدروا يعني كي تشوف فريق تاع les titres، نقدروا bien sûr. فريق ال palmarès تاعو يحكي عليه رضوان ماشي. وكاين دوك اللي راهو يقول لك، اللي راهو يقول لك انايا جيت ولقيت الفريق في الشارع ونقتل، ما فهمناش واش من الفريق اللي كان في الشارع هذايا صراحة، مازال ما فهمناش. يقول لك لقيت الفريق من في ايادي في الشارع ودرت وسلكتو من الاخر ونجست والاخر ما صح الشيخ. Tu n'as pas changé, hein, عدينا.